السلام عليكم خوتي مغاربه، بغيتكم تكون على خير وبخير وبصحه جيده. خوتي مغاربه، بغينا نهضروا على المنتخب البرازيلي. المنتخب البرازيلي واش قادر يوصل نهاية كاس العالم 2026؟ هاد النهاية هادي واش قادر المنتخب البرازيلي يوصل النهايه؟ المنتخب البرازيلي الصراحة راه منتخب كبير، عندهم كونيا، عندهم فينيسيوس، عندهم كاسيميرو، عندهم بزاف د اللعابه. هاد اللعابه كاملين يقدروا يوصلوا لنهاية كاس العالم. المنتخب البرازيلي مع كارلو انشيلوتي الصراحة عطيهم تشكيله كبيره، وكارلو انشيلوتي يعني يقدر يجيب لهم شي لقب، حيت هذاك مدرب كان في ريال مدريد، مدرب كبير. وغنقارنوا ريال مدريد بالبرازيل، الصراحة البرازيل عنده لعابه بزايد بزاف. والصراحة المنتخب البرازيلي والمنتخب المغربي راه نفس التشكيله، غير المغرب الصراحة زايد على البرازيل في ال milieu. عندنا داك الخنوس بلال الخنوس، عندنا اوناحي، عندنا العناوي، وعندنا بزاف د اللعابه، عندنا بوعدي داك اللي جابوه دابا يلعب مع، مازال صغير تبارك الله 18 عام، هذاك راه احسن milieu في العالم هذاك. وعندنا الصيباري في الهجوم. الصراحة ملي كتقارن بين المنتخب البرازيلي والمنتخب المغربي كتقول هاد جوج منتخبات هادو يمكن لهم يوصلوا لنهاية كاس العالم، البرازيل والمغرب. عندك المنتخب الارجنتيني شي شويه. عندك المنتخبات، المقارنة بين المنتخبات الافريقية، كاينه الجزائر شي شوية كتلعب، وكاينه الجزائر شي شوية كتلعب. عندك السنغال راه قلت تقصات، خسرت مع النرويج ب3-2، والجزائر الصراحة راه ربحات ب2-1 الاردن. والصراحة الجزائر ممكن تمشي بعيد، هي خصها تزيد تطور راسها. وكاين بزاف د المنتخبات، منتخب امريكي تا هو راه مزيان، والصراحة المنتخب الامريكي تا هو عنده مواهب، ولكن ما كنظنش زعما يمشي بعيد في كاس العالم. وتحياتي اخوت، وديما فيديو جديد ان شاء الله، ونتشوفوا الخوت فيديو جديد. ولا كانت شي حاجة كتبوها لي في commentaire، اي حاجة، اي تعليقات كتبوها في commentaire. تحياتي اخوتي.